تلاحظوا في بحثك اللي كل واحد يقول هم أصل الأمازيغ. أنتم أصلكم عربي، أنتم أصلكم أوروبي، أنتم هنود، أنتم دراشنية. احنا نفرقوا بين اللغة العربية وبين العروبة. احنا مسلمين وكتاب ربي مكتوب باللغة العربية، وفخر لينا أن ننطق بلغة محمد صلى الله عليه وسلم. البعض في تونس يحتجون بشبه انعدام الهوية الأمازيغية في البلاد بسبب أعداد المتحدثين القليل، وقارنوها بالمغرب والجزائر. الحقيقة مسألة المتحدثين باللغة الأمازيغية في تونس مسألة معقدة، خصوصا مع قلة المصادر. ولو رجعنا بالزمن 60 سنة التالي نجد بخلاف المناطق التي استمر فيها النطق باللغة الأمازيغية كما تمزرت وزراوة وطجور وشنني ودويرات وعدة مناطق أخرى في جربة، نجد أيضا كانت مستخدمة في مناطق عديدة من ولاية قفصة بالجنوب الغربي، مناطق مثل مايش وسيكت وبوعمران ومجورة وسند وبوسعد. كذلك نجدها في الشمال تحديدا في قرية الزريبة العليا من ولاية زغوان. ولو نعود 100 سنة للوراء نجد تقرير فرنسي ذكر أن بعض عروش الكريشيش هكذا قالوا بالاسم في القصرين غرب البلاد كانت تتحدث اللغة الأمازيغية. وذكر التقرير أيضا أن بعض أهالي تالا كانوا يتحدثون الأمازيغية، وأيضا الورغميين في الجنوب الشرقي. وحسب جون ميشيل قال اللي تونس كانوا يتحدثون الأمازيغية في سهول القيروان وجزيرة جرب والمستير والكسور. وكنزيدوا نرجعوا 1000 سنة التالي نلقاو شهادة في غاية الأهمية للرحالة العراقي أبو حوق يقول أن أهل قسطيلية توزر وجريد حاليا كانوا يتكلمون البربرية، بل وقال أنها متشابهة مع بربرية سرت في ليبيا. ولو نعود ما قبل الغزو العربي نجد أن اللغة الأمازيغية في تونس شائعة بشكل غالب، خصوصا في الأرياف إلى جانب اللاتينية الأفريقية. ولو نعود ما قبل تأسيس أول مستوطنة أفريقية وتيكا قبل قرطاج نفسها سنجد فقط اللغة الأمازيغية في تونس ولا وجود للغات أخرى. ونشكر صديق قناة أكسل 2015 اللي كتب لنا المقدمة المزيانة هذه، ومنها نسأل سؤال يراود الجميع على أصل الأمازيغ ولماذا يقال بربر والأمازيغ على نفس القول. والحقيقة أول حاجة تقابلك في بحثك عن أصل الأمازيغ هي قلة المصادر التاريخية والمتوفر منها فيه الكثير من التضارب. والحقيقة والشيء المؤكد واللي تلاحظوا في بحثك اللي كل واحد يقول هم أصل الأمازيغ. فمثلا تجد العرب يقولون الأمازيغ أصلهم عربي، والأوروبيون يقولوا أصل البربر أوروبي، وأهل الشام وفلسطين زاد يقولوا اللي هم أجدادنا. خلينا مع بعضنا نستعرض كل الآراء والأقاويل ونبدأ بالعرب اللي يقولوا أن الأمازيغ أصلهم سامي كنعاني. يقول عثمان الكعاب في كتابه البربر أن البربر من أصل سامي أولي، أي من أبناء سام بن نوح لا يافث بن نوح. فقد كانت الجزيرة العربية موطن الساميين مغشاة بالثلوج في شمالها، فكانت اليمن بلاد اليمن والخير وهي مهد أبناء سام الأوليين مختلطين مع أولاد أعمامهم أبناء حام. ولما انحسرت ثلوج اشتدت الحرارة وقحلت البلاد تفرق سكانها، فانتقل الفرع السامي من البربر والنوبة والحبشة وقدامى المصريين إلى إفريقيا واستوطنوها، فانفرد البربر بشمال إفريقيا والحبشة بإفريقيا الشرقية والسودان بإفريقيا الشرقية والوسطى، وهذا ما ذهب إليه العرب. وفي نفس السياق زاد ابن خلدون يرى أن البربر من نسل مازيغ بن كنعان، ويقول في كتابه إن أفريقش بن قيس بن صيفي من ملوك التبابعة لما غزا المغرب وأفريقيا وقتل الملك جرجيس وبنى المدن والأمصار وباسمه زعموا سميت إفريقيا. لما رأى هذا الجيل من الأعاجم وسمع رطانتهم ووعى اختلافها وتنوعها تعجب من ذلك وقال ما أكثر بربرتكم، فسميوا البربر. والبربرة بلسان العرب هي اختلاط الأصوات غير المفهوم. يعني حسب كلام ابن خلدون أنه أفريقش هذا سميت أفريقيا باسمه، وهو اللي أطلق كلمة بربر على الأمازيغ واقتل الملك جرجيس. والكلام هذا غلط باعتراف ابن خلدون بيدو. رجع وفند كلامه. وفي التاريخ نعرف أصلا اللي الملك جرجيس أو جرجير قتلوه المسلمين في غزواتهم المسماة بالفتوحات الإسلامية في سبيتلا وخطفوا بنته كما شفنا في حلقة تاريخ تونس الجزء الأول، نجموا ترجعوا تشوفوها. يستشهد العرب على ادعائهم هذا بكلام القديس الأمازيغي أغسطين في قولته المأثورة وهي أن الأمازيغ كنعانيون أصل. يقول إذا سألتم فلاحين عن أصلهم سيجيبون نحن كنعانيون. ويؤيد الطرح هذا الباحث الفلسطيني الدكتور عز الدين الناصر اللي أرجع أمازيغيين وكتابتهم إلى أصول كنعانية إما فلسطينية وإما فينيقية لبنانية. ويقول لقد أخذت الأمازيغية نظام تربيع الحروف من هذه اللغات، يقصد اللغات السامية، كما أخذت نظام الحركات كما الإشارة والتقنية يعني من النظام الفلسطيني والنظام التبراني.
الفلسطيني. لكن أقرب مصدر للأمازيغية، ويقصد هنا حروف التيفيناغ التورقية، هو اللغة الكنعانية الفينيقية القرطاجية. المصدر الأساسي للأمازيغية إذن هو الألفابية الكنعانية التي تفرعت منها كل لغات العالم. هذا كلام الباحث الفلسطيني عز الدين المناصري. لكن احنا نعرفوا اللي عليس أو أليسار كي جات لبلادنا لقات أجدادنا فيها موجودين، يعني اللغة موجودة من قبل، يمكن كانت مجرد لغة منطوقة ماهيش لغة مكتوبة، واستعمل أجدادنا نظام تربيع الحروف نقلا عنهم، بالرغم من أنه الأبحاث الجديدة الكل تقول باللي لغة البربر أقدم أصلا من اللغة الفينيقية، ويرجع تاريخها إلى 3000 سنة قبل الميلاد المسيح عليه السلام، يعني أكثر من 5000 سنة من وقتنا، كما تشهد على ذلك الكتابات والنقوش الموجودة في الصحراء الكبرى. وتيفيناغ مما لا شك فيه سابقة للأبجدية الفينيقية بقرون، كما أثبتت الدراسات الأثرية الحديثة. الأمر اللي ينفي بما لا يدعو مجالا للشك الافتراض الذي تبناه كثير من الباحثين ومنهم الباحث الفلسطيني من أن تيفيناغ هي ذات أصل فينيقي، وتتمثل هذه الدراسات باكتشاف صخرة موجودة بين الجزائر والمغرب في نهاية جبال الأطلس تتضمن رسم جداري لرجل موشم بتيفيناغ وعثر بقربه على رمح برونزي، مع العلم أن ظهور البرونز يعود إلى حوالي 1500 سنة قبل الميلاد، بينما الأبجدية الفينيقية ظهرت حوالي 1200. واضح لهنا أي أن ظهور الكتابة الفينيقية متأخر قرون آثار التيفيناغ اللي لقاوها. فهمتوها الفازة؟ يعني لقاو آثار ترجع ل 1500 سنة قبل الميلاد، هذه مكتوبة بالتيفيناغ تاعنا 1500 سنة قبل الميلاد، والفينيقية ظهرت 1200 قبل الميلاد، ولذلك فإن تيفيناغ هي نتاج محلي للأمازيغ، ومعنى كلمة تيفيناغ هي اكتشفنا باللغة الأمازيغية. وفما حاجة أخرى نحب نزيد نقولها قبل ما نسكروا ادعاء العرب بعروبة الأمازيغية، اللي هو التحليل الجيني للسلالات اللي يتسمى أبلو جروب. العنصر العربي يتميز أبلو جروب جي، واللي نشأ في الهلال الخصيب وتفرع منه جي 1 وجي 2، ويشمل بعض الأقوام السامية الأخرى لأنه متفرع من سام بن نوح. الجي 1 متاع العرب موجود منه 80% وهو متمركز في شبه الجزيرة العربية، وكل ما اتجهنا شمالا إلى بلاد الشام يقل، يعني جميع القبائل العربية تنتمي إلى جي 1، والجي 2 ينتمي لها الفينيقيين والسلالات السامية الأخرى المستعربة. لكن الأمازيغ بالتحليل الجيني يلقاونا احنا تابعين الجين او، وتحديدا O3B A3B، والO3B هذا ينحدر منه العرق المصريون وشمال غرب افريقيا وشمال افريقيا وشمال شرق افريقيا، يعني البربر هم السكان الاصليين للمناطق الموجودين فيها 100%. هذا تحليل جيني لا فيه الادعاءات لا فيه حتى حاجه، وبالطبيعه كل شيء موجود في المصادر اطلعوا عليه. ولهنا نسكروا موضوع العرب وندخلوا في ادعاء الجماعه الاخرين اللي يقولوا انه اجدادنا هم لقبات المصريين، واشهرهم الامام ابو عمر بن عبد البر بالتمهيد في كتاب الانساب. يقول البربر من القبط، والقبط هو ولد قبط بن حام بن نوح عليه السلام. اول ما نزل قبط بن حام مصر وأورث بها بنيه وهم القبط التي كانت ملوكهم الفراعنة، ومنهم تنسلت البربر. وأما تسميتهم البربر فذلك لما صار ملك لقيس عيلان كان له ولد يسمى بر، فخرج مغاضبا لأبيه وإخوته إلى ناحية المغرب، فقال الناس بربر أي توحش في البراري، فسميوا بربر. يعني هذا كلامهم هم. والقول هذا قول مضحك في وقتنا الحالي، لأن الفراعنة بيدهم في كتاباتهم ذكروا وجود البربر في شمال إفريقيا، وأنه لا علاقة لهم بهم إلا في عصور متقدمة وقت صارت غزوات أمازيغية على مصر تقريبا في 3000 سنة قبل الميلاد، وقت صار قحط في أراضي الأمازيغ، وتحديدا ذكروا زوز من القبائل الأمازيغية اللي تابعين لواحد سيوة غرب صعيد مصر، وكان اسمهم تحنو وتمحو. يعني الفراعنة بيدهم ذكروا تاريخهم أنه كانوا يتعرضوا 3000 سنة قبل الميلاد غزوات أمازيغية. وفما مجموعة أخرى من الباحثين يقولوا باللي أصل الأمازيغ هندي أوروبي، شوفوا وين طيشونا يعني، وهما من أولاد يافث نوح. يقول عثمان الكعاك مرة أخرى في كتاب البربر: يذهب البعض من العلماء إلى أن البربر من أصل هندي أوروبي، أي من الأصل اليافث المنسوب إلى يافث بن نوح عليه السلام. خرجوا في عصور متقادمة من الهند ومروا بفارس ثم بالقوقاز، واجتازوا شمال أوروبا من فنلندا إلى اسكندنافيا ثم بريطانيا الفرنسية ثم إسبانيا. يستدلون على ذلك بالمعالم الميغالينية أو معالم الحجارة الكبرى من المصطبات والمسلات والمستديرات التي بثوها على طول الطريق، وهي توجد بشمال أفريقيا. كما يستدلون بأسماء قبائل الكيماريين بفنلندا، والسويد، وبني عمارة بالمغرب، وخميس
بتونس فالأسماء متشابهة، أو بالحرف الروني المنقوش على المعالم الميغالينية فإنه يشبه الخط اللوبي المنقوش على الصخور بشمال إفريقيا. ولبعض الخصائص البشرية كالبياض القوقازي وزعرة الشعر المتصف بها الشماليون. هذا كلام عثمان الكعاك كما قلنا. وحتى قبله هو من اليونانيين هيرودوت يقول أصلا اللي أصل المزيغ هم جماعة طروادة اللي طردهم التحالف الإغريقي ما بين القرن الثاني عشر والحادي عشر قبل الميلاد. وبرشا دراسات استعمارية استندت للقول هذا باش تقويه وتبرر بهذا الأصل المزعوم حقهم في احتلالنا، كيما لويس رين وكيما أنري بريمونت وغيرهم برشا. عهد الاستعمار زاد زرعوا فتنة أنه الإسلام يعني العروبة، وهذا أكبر غلطة التوا قاعدين يتيحوا فيها، لأنه الإسلام حاجة والعروبة حاجة. وبعد ما عرضنا آراء الناس اللي هما ينسبوا لأصلنا ليهم، نستعرضوا توا حقيقة أجدادنا ونبدأ بالحضارة الوهرانية اللي الأبحاث أظهرت أنها ما بين العصر 20,000 إلى 10,000 سنة قبل الحاضر، وتسميتها الصحيحة هي الإيبيروموريسية أو الأشتاتيو. ديجا توا عندنا لقب الأشتاتي موجود، ولقاو أثار إنسان تافوغالت يرجع 15 سنة التالي، واكتشفوه في مغارة تافوغالت أو تافوغالت، ويعتبر الجين متاعو أقدم جين مكتشف في التاريخ. يعني الإنسان هذا اللي اكتشفوه اللي يرجع الحضارة الوهرانية هو أقدم إنسان اكتشفوه، عنده 15,000 سنة، واضح. وبعدها جات الحضارة القبسية من 10,000 سنة التالي إلى 6,000 سنة التالي، وتقسمت إلى الحضارة القبسية الشرقية والحضارة القبسية الغربية. الشرقية كانت متمركزة في قفصة وتبسة، والغربية في ستيف وجنوبها. ومن الأشياء المكتشفة اللي تتبع الحضارتين هذم الوهرانية والقبسية هي مثلا أقدم زينة نسائية في التاريخ، خولي أو بلالت كما احنا نقولوا، وبرشا نقوش في الكهوف وأدوات وأسلحة كانوا يستعملوا فيها. ثم توفيق زادة لأنه في وقت الأمازيغ كانت بلادنا كلها سهول وفيها حيوانات مش موجودة توا في وقتنا، كما الزرافات والفيولة وبرشا غيرهم. وكان الإنسان الأمازيغي القديم عايش على الصيد والزراعة، وهذا ما يفسر كلام الفراعنة على غزوات الأمازيغ لهم عام 2700 قبل الميلاد كما قلنا، لأنه بلادنا صار فيها التصحر، أجدادنا أجبروا على الترحال ويسيروا من الرحل. وكما نعرفوا أنه 3000 سنة قبل الميلاد ما كانتش فما الكتابة، على ذلك المؤرخين يقولوا قبل التاريخ، يعني ما قبل الكتابة. هذا زاد اللي يزيد يفسر علاش أجدادنا ما وثقوش لغتهم بالكتابة، لأنه بكل بساطة هم موجودين قبل اكتشاف الكتابة أصلا، وآثارهم من الحقبة هذه كانت رسوم ونقوش. وكي جاءوا من بعد الفينيقيين وأسسوا قرطاج كان زاد موجود المملكة النوميدية في الجزائر، جنوب تونس وشمال ليبيا، وكان في المغرب المملكة الموريتانية، وبقات الصحراء الكبرى جنوبها فيه قبائل أصلي. قرطاج حكينا حكايتها، تنجم تشوف الفيديو نتاعها. النوميديا باختصار عام 202 قبل الميلاد قامت سينيسا توحيد الممالك الأمازيغية المتفرقة، وكان أهمها مسيلية ومسيسيلية، وحدهم تحت رايته. وتاريخيا النوميديا هي أقدم مملكة في الجزائر، وأكيد لازم نعمل عليها فيديو إن شاء الله. مملكة موريتانيا كان أسسها الملك باقة 255 قبل الميلاد في المغرب وموريتانيا توا، وتحت على يد المستعمر الروماني عام 44 قبل الميلاد. والرومان هما اللي أطلقوا علينا اسم بربر، وتعني عندهم في اللغة اليونانية القديمة الأجانب، لكن هما كانوا يقصدوا بها الهمجيين، الهمج يعني، وقالوها حتى على قبائل الجرمان. واضح لهنا ظهر لي ووضحنا كل شيء. أتمنى نكون وضحت لكم تاريخنا العظيم اللي أقدم من اللي قاعدين ينكروا فيه وينسبوا فينا ليهم. وأول مرة يا جماعة باش نطلب منكم تبارتاجيو الفيديو، خاطر بالرسمي لازم الكل يعرف قيمة تاريخنا الأمازيغي العظيم، وباش ما عاد حد يجي يقول انتم اصلكم عربي، انتم اصلكم اوروبي، انتم هنود، انتم دراشنية. احنا خويا رانا امازيغ، احنا نفرقوا بين اللغة العربية وبين العروبة، احنا مسلمين وكتاب ربي مكتوب باللغة العربية، وفخر لينا ان ننطق بلغة محمد صلى الله عليه وسلم. اما زاد نفتخروا بامازيغيتنا وبلغتنا الام وبحضارتنا القديمة قدم التاريخ بيدو. وقالوا خويا كان نقول لكم كان ازول فلا.